السلام عليكم. ما يمكنش شي وحده اللي ما شراتش هاد القريعات ورجعوا لها بحال هكا، يعني كيتصداو بزاف ديال الناس اللي كيعانيو في الاخر كيديروا كيشدوهم كيلوحوهم. لا، ما تلوحيهمش اختي، غادي تشدي هاد ال produit هذا اللي كتشوفي راه موجود في الناس اللي كيبيعوا المواد ديال التنظيف، وغادي ترشيه بحال هكا وغادي دوزي عليه، غادي تحكيه، ما غاديش يبقى لك هذاك الصدى نهائيا، يعني غادي ترجع لك بحال اللي يلاه شريتيها، ما تضيعوها ما حتى شي حاجة. لان بزاف ديال الناس كنلقاهم تتقول لك صدات ليا لحتها، لا اختي ما تلوحيهاش، هذيك راه ساهله كتحيد. هذا ال produit هذا اي بلاصة اي inox عندكم دار في يعني نض فيه الصدا ولا هذا، كتشدي هذا ال produit هذا كترشي عليه كتحكيه كتولي جديدة. نتوما غادي تشوفوا كي غادي ترجع. ملي غادي نحكوا شوفوا من الاول نتوما كترشوا رشه خفيفة، هانتوما شفتوا كي كترجع، يعني هي من الاول غير كدوز عليه كيتحيد الصدا. هانتوما غادي تشوفي كي غادي ترجع كتشعل وغادي تحيد داك الصدا. اي بلاصة كاينين حتى دوك ترموسات بحال هكا ديال ال inox، كاينين البرايق، كاينين هذا، كلهم غادي تستعملوا هذا ال produit هذا، ما تلوحوش، ما تبقاوش تلوحوا الاواني ديالكم وغادي ترجعوهم جديد. خليكم معايا ما تمشيو فين. شفتوا كي كتشوف رجعت كتشعل، رجعت بحال يلاه شريتيها. فين هو داك الصدا اللي كان؟ ما كاينش، ما بقاش. هذا هو ال produit اللي قلت لكم عليه.